وخز الإبر اليومي. من كم سنة لم تبصر عيناي النوم، من كم سنة لم تعرف دنياي اللون ولا الشكل ولا الطعم. لما قدرت الأقدار السقم أصبحت شبيها بالأموات، لا أعرف إلا الآهات، واحتلت كل الآلام الجسم. لما سقط الطب العاجز يوما خدع الناس القلب فقالوا إن اليأس ممات والآتي يفضل ما فات، لكن النفس المستشرفة الآتي صاحبت الهم. لما انتشرت كل الآلام حثيثا وبدت كجبال العالم حجما، طرقت بابي متوعدة تمهيدا للهدف الأسمى. الآن أرى الموت قريبا جدا وأحاط العقل به علما، لكن الروح ترى الموت بعيدا جدا يبدو في البعد لها حلما. يا موت استخدم قوتك العظمى، استخدم رمحا أو سيفا أو سهما، لا تستخدم وخز الإبر اليومي لكي تهدم جسما. يا موت استخدم قوتك العظمى. يا رب ارحمني من جهلي ولترحم أيضا من حولي، واكتب لي ما شئت اكتب لي، واستثني اللهم الإثم. سبحانك إن لك الحكم. أهلا يا رب بما شئت، أهلا بالسقم أو الموت، أدعوك إلهي في كمدي، هب لي صبرا ذا جلدي، فلقد ضاع الصبر وضعت، واليأس القاهر قد عم. سبحانك إن لك الحكم، سبحانك إن لك الحكم.